متجوز؟ لا متجوز، بس الزلمة حابب يتني. يا سيدي مو غلط، لو ما هو حرام اعطيك التنتين. هاتوا الضيافة. مو غلط بحدو، على كل جايني مولود جديد وان شاء الله بتكون من قسمته. ايه اهلا وسهلا، لنا الشرف. شو ما شاء الله، ما بدك تخطب له؟ شو اخطب له، لساته صغير. لك العمى، وقت اللي كنت صغير كان الكبار اتجوزوا، وقت اللي كبرت صار الصغار اتجوزوا. شو عم صير بهالدنيا؟ ايه يا ابو عمر، خلينا ندخل التفاصيل. شو صار عمره بركة ابو عناتير؟ والله الحقيقة بالضبط ما بعرف، بس السنة الماضية تخرج من الروضة. ايوه طيب شو بيشتغل ابو عناتير؟ هلا ابو العناتر عنده موهبة مميزة، انه بغني، صوته حلو. سمعنا صوته. حبيبي ابو عنتورة غني.